باش ترجع اليوتيوب قريب ان شاء الله. خلي قلت لك يكملوا الخدمة اللي كلفتهم بها في هذه شهرين ولا 3. انا عطيتهم خدمة كبيرة يخدموها العصابة، ها يكملوا هذه الخدمة ومن بعد نزيدهم الخدمات. راه كاين الخير، كاين الخير، كاين الخير. ما تقلقش يا تبون، تبون ما تقلقش، ما تعاودش تغلقها، ما تقلقش يا تبون. كاين الخدمة عندك، كاين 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 خدمة كبيرة. قال كمل غير هذه الاولى باش من شغل مانيش باغي نفورسيك، انا عارفك بلي ما تطيقش كاع دوك الصوالح الكبار، انا نعطيك غير بالصوالح الصغار، ها سلكهم ريقلهم ومن بعد نزيد الخي، نزيد الخويا غير بشوية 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 حتى اللي انتم على بالكم تكتبوا لي في هذا التعليق، انا نشوف فيه تكتبوا لي، انني عارف الغرض تاعكم واش هو، انني عارف الغرض تاعكم واش هو، ما رانيش je suis pas con، مانيش غبي، فهمتني؟ انني عارف الغرض تاعكم واش هو، لكن ماشي مع امير تستعملوا هذه الطريقة. حسرة يلق لكم تبكروا، نوضوا تقروا الصباح وتبكروا، تبكروا بكري. انا ما نتسببش في اذى انسان مهما كان، اوكي، مهما كان. ديروها مليح في رزقكم.